درجة مساجين ربي قبو بيخا ربي براتي خبجا قدا قبا درجة قدا إساف جرا حق سيداتين دابد داجا ربي سبحانه وتعالى درك أمن الرخاي مساجد خدموا خدمة مساجد نما مسلمة إرادة لا تفرت واجبة حق إسيسا بيخانون جا فإنها بيوت الله ومحابط رحمته مساجد جتون بوتا ربين كيسا قبرمو بك ربي رحمة سا اتبوسو بك ملائكوني ربي خيستي والقنمني بك صالحوني قبروني ربي شفتنو خيستي والقنمن وان تهف درجة قدا قبا حق مساجد بي خاجا ربي سبحانه وتعالى إسا جبي سوف جتشا درجة إسا قدنا في جتشا غرا إفي تيركسه خبجا إسا قروف جتشو بلين إسلاما مساجد الله جنين مسجد ربي واني أكنا جانيني في إساتو درجة قدا قبا جتشو بلين إسلاما